أنا ضد سعد الحريري بالسياسة، سعد الحريري حق وكل العالم غلط. اليوم خلص، اليوم طفح الكيل. بيقولوا لك انت مع سعد الحريري ولا انت مع نبيه بري ولا انت مع وليد جنبلاط. نحن لبنانية بنص ساعة كان عندنا امل كثير كبير انه رئيس الجمهورية يمضي التشكيلة الحكومية، خلي البلد شوي ينتعش وينزل هالدولار ابو السوق السوداء. بس للاسف الشديد ظهر الجنرال، ظهر الجمهورية، ما بده الجمهورية اللبنانية.